السلام عليكم. غنحاولوا ان شاء الله اليوم نشوفوا لي زيزومير دي زالكان. دونك ايزومير دو شين، دونك شفناهم في الكور. سوا on a deux isomères, soit l'isomère de la chaîne ou bien l'isomère de position. Prenons l'exemple. Donc il y a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donc on a 7 les carbones. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donc la formule brute ديال هاد الكومبوزي هي شناهي؟ هي s'écrit sur la forme c'est NH2N plus 2. C'est un alcane, donc c'est un alcane, c'est un hydrocarbure saturé qui contient que les atomes d'hydrogène et de carbone liés entre eux par des liaisons simples. Donc c'est un alcane, s'écrit sur la forme, يعني la formule brute ديالو كتكتب على هذا الشكل. دونك عندنا C7H، دونك جوج في 7 هي 14 زائد جوج هي 6. دونك لا فورمول بروت هي هادي. دونك فاش نبغيو نديرو لي زيزومير ديال هاد الكومبوزي، دونك خاص يكون عندهم ميم فورمول بروت. هادي هي لا فورمول بروت، ولكن يقدروا يختلفوا من حيث لا فورمول ديفلوبي او بيان سيمي ديفلوبي. داكوغ، ولكن فاش نحسبوا النومبر ديال لي كربون ديالهم، النومبر ديال لي زيدروجين، كنلقاوهم كاملين عندهم ميم ستركتور، يعني ميم فورمول بروت. ماشي واحد لقاو فيه 7 ولا اخر فيه 6 لي كربون، نو، كلهم فيهم 7 لي كربون و 16 ديال لي زيدروجين. داكوغ، دونك غادي نشوفوا، غنحاولوا نديرو لي زيزومير دو لا شين، يعني غادي نديرو لي زيزومير دو لا شين ديال هاد الكومبوزي. دونك اش غنحاولوا نديرو؟ دونك عندنا هنايا لا شين برينسيبال شحال فيها 7 لي كربون. فاش نبغوا نديرو لي زيزومير دو لا شين، يعني غادي نحاولوا لا شين برينسيبال نقصوا منها عدد الكربونات. اذا عندنا 7، دونك غادي نحاولوا نكتبوا غير 6. دونك 1 2 3 4 5 6. والسابع فين غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نحطوه على شكل ان غاديكال. اذا ما يمكنش نديرو هنا، واذا درناه هنا هادي راه ما غاديش يتسمى غاديكال، غتسمى شين لينيير كلها. 1 2 3 4 5 6 7. ولا الا درنا هذا بحال هكا، هادي راه كلها شين. هاد لا شين هادي غتكون بحال هادي، صافي. دونك فاش الا بغينا نديرو لي غاميفيكاسيون، قلنا جامي نديروهم في الكربون رقم 1 وجامي نديروهم في الكربون الاخر، دائما كيكونوا من جوج رقم 2 والرقم ما قبل الاخير، صافي. دونك عندنا هنايا H3 H2، الكربون تيدير كنعرفو بيان سور كيدير 4 الروابط. هنا كنحاول نكملو الروابط ديال الكربون. اذا هنايا فاش غادي نكتبوا لا ستركتور، هذه لا ستركتور سيمي ديفلوبي او بيان لا فورمول سيمي ديفلوبي. غادي نحاولوا نيميروطيو لا شين باش نعطوا لو نون ديال. دونك لو نون ديال هذا بعدا هو الابطان. داكوغ، لو نون ديال هذا بيان سور الترقيم من غادي نبداو، صافي. هذه مساله تجاوزناها، ما غاديش نبقاو كل مره نديرو دو نيميروطاسيون. دونك مباشره نديرو النيميروطاسيون صحيحه. دونك بيان سور من غادي غنبداو من هنا. علاش؟ لان الا بدينا من هنا، هاد الغاديكال غادي يكون لي او كربون 2، في حين الا بدينا من هنا غادي يكون لي او كربون نيميرو 5. دونك نيميروطاسيون صحيحه هكا. دونك 1 2 3 4 5 6. مزيان. دونك لو نون هو ماذا؟ هو 2 ميثيل. لا شين لا بلو لونغ هي اكزان. تري بيان. دابا هذا ايزومير ديال هذا، ايزومير ديال هذا. غنحاولوا نديرو اوتر ايزومير. اذا هنا خدينا لا شين كربون اللي فيها 6، غادي نحاولوا نقصوا منها واحد اخر. اذا 1 2 3 4 5. دونك شحال نقصنا؟
يعني هذا نقدروا نخلوه هنا في بلاصتو وغادي نديرو واحد اخر هنايا. داكوغ، اذا اش تولي لينا غنخليو هذا فين كان سي اش 3 وهذا اللي نقصناه من هنا هذا الكربون سي اش 3 اللي نقصناه غادي نحطوه هنايا سي اش 3. داكوغ متفقين؟ اذا فاش غنحسبوا دائما غنلقاو نفس العدد ديال لي كربون وديال لي زيدروجين. داكوغ كلهم عندهم ميم فورمول بروت. دونك هنايا لو نون، دونك هنايا دائما عدد الكربون 1 2 3 4 5 6 7 النومبر ديال لي زيدروجين 6. دونك هنايا من غادي نبداو الترقيم بيان سور غادي نبداو من هنا 1 2 3 4 5. دونك لو نون هو 2 3 دي ميثيل لا شين لا بلو لونغ فيها 5 دونك بنتان. داكوغ، اذا شنو كتلاحظوا معايا؟ باقي ما كملتش لكم معايا، غير هنايا ملاحظه ان هاد لي زوزومير ما كيكونش عندهم نفس الاسم. الا درتو سي ستركتور يعني بغيتو ديروا لي زوزومير حاولوا تسميو باش لربما طيحوا في نفس لو نون. الا طحتوا في نفس لو نون يعني درتو دوكا ولو كتبيرميتيو مثلا هذه تحطوها هنا وهذه تحطوها هنا كطيحوا في نفس لو نون، يعني هذيك راه ماشي هذاك راه ماشي ايزومير صافي، يعني غير كيتعاود. دونك هنايا غادي نحاولوا نديروا لوطخ ايزومير. دونك شحال عندنا 5 لي كربون، غادي نحاولوا نديروا 4 لي كربون لانه الاسم ديالو شنو ايزومير دو شين، يعني لا شين برينسيبال كنبقاو نبدلوها، يعني كنبقاو غاديين وتنقصوا من عدد الكربونات اللي فيها. داكوغ، دونك هنايا 4 غنديرو 4 1 2 3 4. داكوغ، يعني غادي نخليو هذا الاول هذا غنخليوه في بلاصتو سي اش 3. اشنو غادي نديرو هذا تا هو نخليو مثلا هنا سي اش 3. غادي يبقى لينا سي اش 3 اخر غنديروه هنايا، درناه هنا ولا درناه هنا بحال بحال صافي. هادي اللي درناه هنا بدينا الترقيم من هنا 1 2 3. الا بدينا من هنا غنبداو الترقيم من هنا، الا درنا هنا غنبداو الترقيم من هنا. دونك هنايا 3 هنا 3 هنايا اش صافي. دونك نيميروطاسيون من غادي نبداو، دونك لي غاديكو كاينين هنا، دونك بيان سور غادي نبداو من هنا 1 2 3 4. دونك لو نون هو ماذا؟ هو 2 دونك 2 2 3 2 2 كتعاود فيها جوج المرات راديكال سي اش 3 عندنا 3 ماذا شحال 3 3 3 ميثيل 3 ميثيل لا شين لا بلي لونغ فيها 4 لي كربون دونك 3 ميثيل بوتان صافي. دونك هادو هما لي زيزومير ديال هاد الكومبوزي، يعني شحال فيه شحال كاين دونك 1 2 3 4 كاينين 4 لي زيزومير. ممكن كاينين دي زوطخ كومبوزي ممكن تلقاو فيهم غير جوج، ممكن تلقاو كتر، يعني على حساب لا ستركتور على حساب النومبر ديال لي زيدروجين وديال الكربون اكسيتيرا. داكوغ، اذا دائما نرجع لكم حاولوا هنايا ملي تديروا لي زوزومير حاولوا تنيميروطيو لا شين وتحطوا الاسم باش كتقارنوهم. راه بارفوا تقدر يتعاود لكم لو نو كيقدر يتعاود لكم دو فوا صافي. يعني خاصكم ملي تحطوا لا شين شوفوها مزيان وشوفوا الترقيم من الصحيح واش من هنا ولا من هنا ولا. داكوغ، دابا غادي نحاولوا نشوفوا لي زيزومير دو. اذا الا فهمتوا غير هاد ليكزامبل راه غتبقاو تطبقوا على جميع لي زيكزامبل اللي تعطوكم. داكوغ، اذا هادو لي زيزومير دو شين ديالاش ديال لي زالكان. دابا في هاد لوطخ فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي زيزومير دو دو بوزيسيون، يعني غادي نشوفوا بوزيسيون ديال مثلا ولا خدينا البروم ولا خدينا الهيدروكسيل او اش ولا خدينا اليود ولا هذا
غادي نبقاو نبدلو البوزيسيون ديالو. اذا غادي نحاولو نشوفو دي زوترو ايزومير.